Everybody get your fucking hands up. اخواتي وحبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير دايما. طبعا كالعاده كان لكم النهارده فيديو جديد. فيديو النهارده كل الناس كانت محتاجاه، وكل الناس بتكلمنا عليه في الكومنتات، وكل الناس كان عندها المشكله دي. طبعا جبت لك النهارده الحل للمشكله دي. طبعا بعتذر ان انا بقالي فتره او بقالي كام يوم كده ما نزلتش فيديوهات، بس حرفيا كنت تعبان يعني شويه. بس ان شاء الله من النهارده او ممكن يكون من بكره ان شاء الله هتلاقي كل يوم فيديو الساعه 8 على القناه دي، وفيديو الساعه 8 برضو او الساعه 7 على القناه التانية اللي هي خاصه بالارقام فيك بس. فان شاء الله هتلاقي فيديوهات كل يوم باستمرار يعني ان شاء الله. تمام. طبعا يا برو فيديو النهارده بيتكلم عن التحديث بتاع برنامج سحب الصور بالاي دي، لان الناس كلها كانت بتواجهها مشكله في الزرار، ان الزرار ما بيظهرش في بعض التليفونات. فانا حليت لك المشكله دي في قلب الاصدار ده او النسخه دي. فطبعا يا برو كل اللي هتحتاجه البرنامج ده اللي هو او التحديث الجديد ده، طبعا لو اللي انت هو مش شغال عندك، وهتحتاج برنامج ابلوجر. تمام. وطبعا هتحتاج جوجل كروم، فلحظه هجيبه واجيلك. طيب يا شباب، اول حاجه نخش كده على جوجل كروم ده. طبعا هتشوف الاول الشخص اللي انت عايز تبعت له الضحيه ده، او اللي انت تجيب منه الاي دي ده، او الشخص ده مهتم بايه. يعني مثلا ممكن تكتب مثلا صور بابجي او بابجي مثلا عموما، وهتخش على كلمه صور دي. تمام. وهتخش مثلا على الصوره دي مثلا، او اي صوره انت عايزها، مثلا اي صوره، او مثلا نضغط على الصوره كده. هتخش كده مثلا على الصوره تفتح معاك، هتدوس على الثلاث نقط اللي فوق، هتدوس على مشاركه، وهتدوس على نسخ الرابط. تمام. ترجع كده تخش على برنامج ابلوجر، هتدوس على اكبت عادي، هيفتح معاك بالواجهه دي. هتدوس على علامه الزائد اللي تحت دي. تمام. وهتدوس على تاني خيار ده، وبعد كده هنا هتحط اللينك. وهنا انت بقى اكتب باين اي حاجه بقى، يعني مثلا هنا هنحط اللينك كده لاسك. لحظه نحط لاسك كده، لاسك، وهندوس على كريت عادي، مش لازم تكتب اي حاجه تحت. هيفتح معاك بالواجهه دي. طبعا يا برو هنا كده بتختار البلوجر ده، او مثلا الرابط هيكون ايه مثلا اهو. فتلاحظ ان انت بتغير معاك هنا، مثلا تكتب خليه مثلا ابلوجر، وهنا برضو ابلوجر دوت كوم او دوت اي ار. بس انا برشح انك ما تخلوش ابلوجر، لان ابلوجر معروف. تمام. طبعا يا برو هتدوس هنا علامه النسخه دي كده عشان تاخد الرابط ده نسخ. تمام. طبعا هنا كده بيظهر لك هنا كده الاي بي بتاع الضحيه. طبعا يا برو ترجع كده تبعت اللينك ده للضحيه. فطبعا مثلا وليكن الضحيه هخش عليه، وليكن انا مثلا الضحيه، فطبعا مثلا هخش على اللينك اهو، وليكن اللينك ده. استنى معاك لحد ما يحمل. طبعا هو هيظهر له كده، او هيظهر له اي شيء حيث كان. خلاص ده كده اهو. فبالتالي بيظهر هنا معاك الاي دي بتاعي اهو. تمام. طبعا يا برو هتضغط كده على الاي دي، هيتاخد معاك الاي دي نسخ. تخش كده على تطبيق سحب الصور. استنى معاك لحد ما يحمل. هيفتح معاك الواجهه دي. طبعا المشكله بتاع الزرار كان تحت هنا كده خالص، مكانش بيظهر، فانا رفعته لك فوق خالص هنا كده. وكان في حاجات هنا برضو مسحتها، يعني خففت الواجهه دي شويه عشان بحيث الزرار توصل عن كل الناس. فتخش على كلمه التالي، وهتكتب هنا كده الاي دي بتاع الضحيه. تمام. وهتدوس على كلمه سحب الصور، فهتستنى لحد 10 ثواني او اقل من 10 ثواني كمان، وهتلاقي التطبيق فتح معاك. طبعا شايف زي ما انتم مش شايفين اهي الصور اهي. تمام. طبعا عندك هنا كلمه خروج من التطبيق، دوس عليها كده هو يخرج من التطبيق. طبعا لينكات التطبيقات كلها هسيبها لك في اول كومنت بتثبت، ولينك طريقه التحميل من اللينكات هسيبها لك في الوصف. وبس كده يا برو، ده كان شرح النهارده، واستنونا في فيديو جديد.